بسم الله وصلى الله على الحبيب المعظم سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وموله. رجعنا لحضراتكم تاني ومع مدح سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. كتير بيمدحوا سيدنا النبي وكتير بيوصفوا سيدنا النبي، وربنا وصفه في القرآن وقال سراجا منيرا قمر الأقمار وبدر البدور هو سيدنا رسول الله. خلونا نسمع كده مع الشيخ بهاء حاجة عن سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. الله عليه وسلم. أيا قمرا على غصن يميل لحاظك كم لها مثلي قتيل لي في حبك يا رسول الله خمس شهود لي في حبك يا رسول الله خمس شهود فأول شاهد جسمي عليل وثانيها تجافي النوم عن عيني وثالثها غرامك في فؤادي لا يحول ولا يزول ورابعها دموع العين ورابعها دموع العين على الخدين سحائبها طول وخامسها هو الصبر الجميل وخامسها هو الصبر الجميل وخامسها هو الصبر الجميل الله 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 يا رسول الله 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 يا حبيب الله يا ناصر الإسلام بالعدل والإحسان يا ناصر الإسلام بالعدل والإحسان يا قاهر الأزلام عليك صلى الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تجمعنا به دنيا وأخرى يقظة ومناما جسدا وروحا حسا ومعنى اللهم امين يا رب العالمين. ربنا يفتح عليك يا شيخ بهاء ويزيدك انوار واسرار وحب لسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. الله يبارك فيك يا مولانا يجبر خاطرك. ربنا يحفظك. الله يبارك. تقول ايه للمنشدين اللي بيمدحوا في سيدنا النبي؟ والله بقول لهم يا سيدي الانشاد لمن صدق لا لمن سبق. الله. فكل ما كنت صادق مع الله سبحانه وتعالى ومع الحبيب صلى الله عليه وسلم كل ما كانت الفتوحات والنجاحات لا تعد ولا حصر لها. الله الله الله. أبدا. الله والمنشدين سبقوا العلماء. سبحان الله. لأنهم مقبولين سيدنا النبي قبلهم وقبل إنشادهم. يا رب. فربنا يجعلنا من بركاتكم كده إن شاء الله. الله يجبر خاطرك يا سيدي. ويحشرنا جميعا تحت لواء سيدنا النبي. أنت مع من أحببت. يا رب. فربنا يحشرنا مع الحبيب في الجنة ويعطف علينا قلبه الشريف ويرزقنا وإياكم وكل مشتاق بزيارته عاجلا غير آجل. اللهم أمين يا رب العالمين. وقبل ما أختم الحلقة أنا بشكر أخي وحبيبي فضيلة الشيخ السيد أحمد الطلحي
على هذه الهدية المباركة. الشيخ بهاء ربنا يبارك فيك ويبارك في مولانا الشيخ أحمد، ودايما تنورونا وتشرفونا، وبشكر حضراتكم على حسن المتابعة، ودايما صلوا على الحبيب. أشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.